راه ما يمكنش تشوفوها وما ديروهاش، هذه لوحة فنية غير شوفها فيها كتفتح الشهية. نقدموها لينا ولضيافنا. كناخذوا بطيخه كنحيد لها واحد الطريف من التحت باش توقف لنا مزيان في التبصيل اولا فاش ما غتحطوها، وكنبقى نقسم هكا من الفوق كما كتشوفوا في الفيديو. كناخذ داك الفوقاني ديالها كنقسمو على شكل بحال هكا على شكل باطو، وكنبقى غادا عاوتاني من الجهة الكاملة. والموس الاحسن يكون ماضي باش يساعدنا مزيان، وكنبقى غادا بحال هكا كنمشي في نفس الاتجاه الاول اللي درت وفي نفس العرض باش كتجينا مزيانه على هذا الشكل كما موضح كامل في الفيديو. كنبقى غادا هكا حتى ندير النص الكبير ديال البطيخه. صافي دابا بعد ما ساليتها كنبقى ندفع بحال هكا دوك الطريفات على كما كتشوفوا في الفيديو. بغيتو تحطوها هكا كديكور راه كتجي زوينة، اولا نكملوا الفيديو كما غتشوفوا معايا. صافي كنرد القطع كما كانوا وكناخذ الموس وكنقطع في الجهة اللي ماشي مايلة كما كتشوفوا في الفيديو. راه واضح في الفيديو يعني باش تتبعوا المراحل كاملة باش تصدق لكم زوينة. صافي كنبقى نخرج دوك القطع، كنخرج التحتاني اللي فوقو وكنبقى غادا هكا حتى كنحصل على داك الديكور اللي كيجي زوين. وغنثبتوهم يعني هكا راه ما غيتثبتوناش مزيان، ما تقبط ليناش في الاول كتبقى قابطه راسها، ولكن من الاحسن غنثبتوهم بال cure-dent، هذاك ال cure-dent اولا دوك العويدات ديال الشوا، وكنخويوها طبعا من الزريعه كاملة عاد تنديروا هاد العملية. صافي راني ثبتهم بالعويدات ديال الشوا، درت 4 كل جهة فيها 2 ديال العويدات. صافي وكنديروا les fruits اللي عندنا كاملين. انا درت لهنايا العنب ودرت الخوخ قطعته هكا طريفات، اللي عندكم موجود غتعمروا به، كتجي واحد الديكور زوين. وداك الريوس ديال العويدات اما تقطعوهم مزيان اولا انا كما درت لهم طريفات ديال الخوخ، هذوك الطريفات اللي بقاو باينين. وبالصحه والراحة.